المشاعر، أنا شلعت المشاعر مثل آخر أثر. شايف المتعافي من الجرب؟ هذه كلاوات الحب والتعلق متاهة، مثل المكتوب على مراية السيارة: يبدو الأشخاص أقرب إليك مما في الحقيقة. اكسرها وشوف الحقيقة. وهسه تيجي تقول لي على مود قلبك؟ أنعل أبو قلبك.